السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تلاميذي الأعزاء، أتمنى لكم بألف خير، وأسأل الله عز وجل دائما لكم التوفيق في تحضيركم لامتحان البكالوريا. وفقكم الله لكل خير، ووفقكم الله لما يحب ويرضى. هاد لا فيديو هادي خاصة بلا برودكسيون إكريت. في الحقيقة أنا كنت حاطة لكم فيديو كنت درتها مع الأولى بكالوريا، يعني ومن غير ديك لا فيديو ما باينش لي بأني غادي نقول شي حاجة جديدة، داكوغ. ولكن شفتكم باقيين تالفين باقيين هذا، فقلت غادي نعاود نتواصل معكم. كنت كنراهن على أنني ندير لكم واحد اللايف، ولكن ما تمكنتش، وبالتالي غادي ندير لكم إن شاء الله واحد 2 ولا 3 ديال لي فيديو خاصين بلا برودكسيون إكريت، ومن بعد ندير لكم مباشر خاص بالأسئلة ديالكم إن شاء الله عز وجل. قبل ما نبدا هاد الحصص ديال لا برودكسيون إكريت، بغيت نقول لكم واحد المسألة. واحد المجموعة ديال التلاميذ منكم كيدخلوا عندي في الخاص اولا في لي كومونتير كيقولوا واش بغينا واحد المنهجية اللي هي باس بارتو، حيت حنايا ضعافين بغينا واحد المنهجية اللي غادي نحفظوها ونطبقوها على جميع الإنشاءات، كاع المواضيع. دونك هاد المسألة هادي يعني نسبيا ممكن أننا نديروها. علاش نسبيا؟ حيت عندك أنا واحد المنهجية بحال ما غادي نقولوا السكليت ديال الإنسان هكا غادي نشبهها لكم. ملي كنقولوا السكليت البشري يعني الهيكل العظمي البشري، ملي كنشوفوا الهيكل العظمي عن بعد راه هو ديال الراجل، ديال المرأة، ديال بنادم صغير، ديال بنادم كبير، إيه ولا لا؟ ولكن راه هذاك الراجل، هذاك ديال المرأة، هذاك ديال الطفل الصغير، هذاك ديال الطفل الكبير، هذاك ديال البنت، هذاك ديال الولد، اسكو سي كليغ؟ ملي غنبغيو نلبسوهم يعني نكسيوهم لحما، نكسيو داك العظام لحما، داكوغ، راه اللحم ديال الراجل ماشي هو اللحم ديال المرأة، اللباس ديال الراجل ماشي هو اللباس ديال المرأة، الراجل اللي غلط ماشي هو الراجل اللي رقيق، البنت ماشي هي الولد، المرأة ماشي هي الراجل. اسكو جو مو في كومبروندر؟ وبالتالي دابا حنا ملي كنكونوا كأساتذة كنصحوا بعض الامتحانات، داكوغ، وكنلقاو ديك المنهجية الموحدة اللي عند التلاميذ وكيبقاو يحشوا وسط منها أفكار، راه كيكون بحال هكا، بحال شي راجل لبستيلو الحوايج ديال العيالات، اولا بحال شي مرا غليظة ملبس ليها الحوايج ديال مرا رقيقة، اولا العكس، وهذا الشيء ما يمكنش، داكوغ. فوالا دونك أنا كنتمنى أني نكون قربت لكم الفكرة واحد شوية، لأن مكنقدرش أنا نعطي منهجيات، ولكن غنحاول نقرب لكم يعني بعض الأمور، يعني بخصوص أنني كنحاور هنايا يعني الحلقة الأضعف كما كنهضر معكم دائما، لأن يعني وبجميع الأحوال هذه شهادة ديال البكالوريا، يعني خص يكون عندك واحد الحد أدنى يعني من اللغة الفرنسية. اسكو جو مو في كومبروندر؟ داكوغ. دونك أنا كندير معكم داك الشيء اللي قدرني عليه الله عز وجل، ولكن كيبقى بأن يعني خاصكم تبذلوا مجهود، يعني ما يكونش الإنسان عنده الهم غير أنه فقط يدوز الامتحان، لا، يعني هاد المواد اللي كتراجعوها، لا العربية ولا الفلسفة ولا الإنجليزية ولا بالنسبة للمواد العلمية، لابد أن الإنسان يعني يحرص على أنه يحصل واحد الحد الأدنى من العلم، العلم اللي كيأهلو أنه يحصل على ديك الشهادة. والله يوفقكم لما فيه الخير، وحنا معكم بجهد الله، وحتى نتوما نتمنىكم حتى نتوما تبذلوا يعني أقصى ما في جهدكم. دونك هنا غادي نخدم معكم إن شاء الله اليوم لو بلان سامبل، اللي هي ديك المنهجية البسيطة. وكما كنأكد عليكم هنايا أنا كنهضر مع الحلقة الأضعف. ملي كنقول الحلقة الأضعف يعني أنا خدمت بهاد المنهجية هادي حتى الحلقة اللي هي متوسطة راه تقدر تجيب 9/10. ألوغ في لو بلان سامبل شنو كيكون عندنا؟ في لو بلان سامبل كيكون عندنا موضوع فيه مقدمة، عرض وخاتمة. كيكون فيه مقدمة، داكوغ، كيكون فيه عرض، وكتكون فيه خاتمة، داكوغ. الحاجة اللي غادي نشوفها الأول حاجة خاص المصحح يشوفها هو هاد لا لينيا اللي هنايا، هادي يبان ليه بأن الموضوع ديالك فيه 3 ديال الفقرات، هذا كيتسمى لا لينيا. ما تبداش تكتب من هنا، لا، داكوغ، كتبدا كتخلي واحد الكاغو ولا 2 عاد كتبدا تكتب، كتسمى لا لينيا.
دونك هذا لأن عندكم نقطة على لا ميزون باج، على يعني طريقة باش كتكتب أصلا، يعني غير الصورة اللي كتقدم بها الإنشاء ديالك. تفهمنا؟ دونك هنا ما تكتب والو، هذا ان كاغو كتبدا فيه الفقرة ديالك خاصو يكون خاوي، وملي كتبغي تكمل السطر ديالك كترجع لهنايا. تفهمنا؟ دونك خصني أنا غير من نشوفها يبان لي بأن الإنشاء ديالك فيه 3 ديال الفقرات بالنسبة لو بلون سامبل، 3 ديال الفقرات، ها الأولى كتبدا هنا، ها الثانية، ها الثالثة. تفهمنا؟ هذه المسألة الأولى. صافي؟ هذه مسألة كنظن بأنها ساهلة، ما كاين منها حتى ما كاين، يعني أسهل ما كاين. صافي؟ القضية الثانية هو أنه عادة كيطلبوا منكم يعني ان تكست ارغومونتاتيف. دابا اللي مطلوب منكم كيكون مطلوب منكم ان تكست نص حجاجي، ان تكست ارغومونتاتيف. هو هادشي دابا كله انا ما بغيتش نعاودو لانه كاين في داك لا فيديو اللي حطيتها لكم، انا ما بغيتش زعما نضيع وقتي في هادشي. لو تكست ارغومونتاتيف، نص حجاجي. شنو هو النص الحجاجي؟ النص الحجاجي كتعطي فيه الرأي ديالك، داكوغ، وكتدعم ديك الرأي ديالك بحجج، داكوغ. كتعطي على الأقل 1 2 3، ضروري يكون عندك 3 ديال الحجج. دونك كتعطي الفكرة ديالك هنا، داكوغ، وكتدعمها بالحجة الأولى، الحجة الثانية والحجة الثالثة، وكل حجة كتدعمها كذلك بواحد المثال، بأن إكزومبل. تفهمنا؟ دونك هاد الفقرة هادي اللي هي هنايا، هاد الفقرة الثانية ديال نص الموضوع لو ديفلوبمون، خاص يكون عندك فيها 3 ديال الأفكار، 3 ديال الحجج. كل حجة داكوغ كتحاول أنك توسع فيها بأن إكزومبل، بمثال، داكوغ. خص يكون عندنا أرغيومون، يكون عندك حجة أرغيومون زائد إكزومبل، داكوغ. فيهم كاملين أرغيومون بلس إكزومبل، أرغيومون بلس إكزومبل، فيهم كاملين دائما. حجة زائد مثال، حجة زائد مثال، حجة. إلا قدرتي، إلا ما قدرتيش دير غير الحجة. إلا قدرتي دير حجة زائد المثال يكون أفضل. ما قدرتيش تلقى المثال ليكزامبل، بلاش، عطي غير الحجة ديالك نتايا. صافي تفهمنا؟ أنا من بعد غادي نجي لكم الأمثلة. دونك هذا اللي مطلوب منك نتايا، داكوغ. ألوغ مطلوب منك واحد القضية وحدة أخرى حتى هي عليها نقطة، وهذه مسألة بسيطة. بما أنك غتعطي 3 ديال الحجج، ها حنا درنا أولا ثانيا ثالثا، إذا كدير عملية ترتيب، كترتب هاد الحجج ديالك أولا ثانيا ثالثا. Tu utilises les mots les plus simples. Premièrement, deuxièmement, troisièmement. ما كاين ما سهل من هادي. Premièrement، داكوغ، ممكن تستعمل هاد الطريقة هادي ديال alors premièrement. هادشي كله قلت لكم أنا كاين في لا فيديو، دونك كنحس براسي كنكرر. دونك premièrement، داكوغ. دايما عندنا لا فيرغول من مور هاد لي ليان لوجيك. وهنايا عندنا دوزيامون، دونك كنكتب دو، داكوغ. دونك دوزيامون دائما عندي لا فيرغول، وهنا كنكتب 3 3 ها هي 3، وندير زيامون، تخوازيامون، اي فوالا. لاحظتو؟ دونك هذه حتى هي مسألة عندكم عليها اون نوت. دونك عندكم اون نوت كما قلت لكم على هاد لا لينيا لا بريزونطاسيون، وعندكم اون نوت على هذا الترتيب ديال الأفكار، أولا ثانيا ثالثا. أنا نعطيكم مرادفات أخرى. صافي تفهمنا؟ دونك عندك ان ارغيومون زائد ان اكزومبل. دونك كتقول برومييرمون، إلا غتدخل ان اكزومبل كتقول كوم، مثل، أولا كتقول باغ اكزومبل. كتعطي المثال ديالك، أولا كتقول نوطامون، على سبيل المثال.
Hein? Voilà. Attends, non. Deuxième. Donc, كتقول premièrement كتعطي الفكرة وكتعطي ان اكزامبل بكم كوم هي يعني للمال دور مهم في الحياة ك هذه مانيش فوالا باغ اكزومبل مثال اولا نوتامون على سبيل المثال داكوغ دونك خاصني نلقى هاد لي كونيكتور هاد لي مو دو ليزون هاد الروابط اللي كيربطوا ما بين الافكار صافي تفهمنا فوالا دونك انا عطيكم هنايا واحد النموذج ها هو دونك ملي كيكون عندكم اون برودكسيون واحد الموضوع كنقولوا بان في ايامنا هذه دو نو جور اكطويلمون هي دو نو جور كيف هادو اما نقولوا في ايامنا هذه او نقولوا في مجتمعنا او نقولوا في المجتمع الغربي او نقولوا في المغرب او ماروك مثلا الى طرح لكم واحد الموضوع من الى تيت فوا ان فيو كوبل اورو ويطرح لكم شي حاجه اللي متعلقه بالمغرب غتقول بان او ماروك كانت شي حاجه اللي متعلقه بلو بيرغوريو غادي دير اون فرانس باغ اكزومبل بيان اون اوروب باغ اكزومبل اسكو سي كلير سا ديبون دونك هنايا علاش قلت لكم انا راه ما يمكنش لينا نفصلوا نفس الفصاله السكيليت راه هو سكيليت ولكن الفصاله راه كل واحد واش راجل ولا مراه واش غلاد ولا رقيق واش اسكو سي كلير داكوغ nombreuses sont les personnes qui pensent que العديد من الناس كيقولوا بان وكنعطي الفكره بان المال باغ اكزومبل لا يحقق السعاده او لا بان الشباب يضيعون اوقاتهم مع الانترنت او لا او لا او لا دونك الناس في الوقت ديالنا الراهن كاينين الناس كيقولوا هذه الفكره هذه اللي كاينه عندك في نص الموضوع كتاخذ ديك الفكره دابا انا كنهضر مع الحلقه الاضعف هذاك لو سوجي اللي عندك في نص الموضوع كتشدو وتحطوه هنايا حيت انت ضعيف حيت انت ضعيفه ما غتقدرش تعبر عليه بطريقه اخرى شدو هو نفسه وحطوه هنا مثلا l'argent fait-il le bonheur هل المال يصنع السعادة غادي نقول باغ اكزومبل هنايا nombreuses sont les personnes qui demandent هنا ماشي كي بونس كي demandent كيتسائلوا لاحظتوا القضية هنا دونك هذا السؤال خصو يكون واسع شوية qui demandent si l'argent fait le bonheur le travail de la femme est une nécessité عمل المرأة أصبح ضروريا دونك غادي نقولوا بأن de nos jours d'accord nombreuses sont les personnes qui pensent, qui disent que le travail de la femme est une nécessité. بزاف ديال الناس ولاو كيقولوا بأن عمل المرأة أصبح ضروريا. فهمنا دونك كتحط الموضوع وفي الآخر كتقول alors هذه أسهل أبسط طريقة. alors quelle est mon opinion؟ إذا ما هو رأيي في الموضوع؟ هذا في لو بلون سامبل. إذا ما هو رأيي في الموضوع؟ ومن بعد كتعطي رأيك في الموضوع في لو ديفلوبمون. كتقول شخصيا أرى بأن المال أو لعمل المرأة ضروري داكوغ أن عمل المرأة ضروري أن المال ضروري في الحياة ومن بعد كتمشي كترتب الأفكار ديالك هاد برومييرمون دوزيامون تخوازيامون إما كنقولو برومييرمون إما كنقولو دابور هي برومييرمون انسويت هي دوزيامون Par ailleurs, من جهة أخرى هي troisièmement c'est la même chose. Donc إما كنقولوا premièrement نعوضوها باياش ممكن نعوضوها d'abord ممكن نعوضوها بدان كوتي دابا أنا كما قلت لكم كنتعامل مع الحلقة الأضعف ممكن تستعملوا premièrement أو لا تستعملوا بطريقة أبسط d'abord هاي d'abord ممكن تستعملوا deuxièmement أو لا تقولوا ensuite voyez voilà ensuite deuxièmement ou bien ensuite هاهي ممكن تستعملوا troisièmement أو لا ديروا par ailleurs من جهة أخرى دونك هنا عندكم الخيار إلا نسيتو عليهم ديروا هادو اللي قلت لكم premièrement deuxièmement troisièmement خرج من باب واسع أو لا تسمع d'abord qu'est-ce que j'ai fait là ensuite d'accord par ailleurs
ودائما عندنا هاد لي كونيكتور كيكونوا متبوعين بأون فيرغول دائما. دائما عندنا اون فيرغول، دائما عندنا لا فيرغول. داكوغ، تفاهمنا؟ دونك احنا لحد الآن يعني ما احنا دابا عندنا إذا دو نو جور في أيامنا هذه أو في مجتمعنا على حسب، العديد من الناس يقول بأن عمل المرأة ضروري أو بأن المال. دونك هنا كتحط الفكرة شنو هي اللي مطروحة عندك في نص الموضوع. إذا ما هو رأيي؟ ما هو رأيي؟ شخصيا أرى بأن، وكتعطي رأيك داكوغ، وكتقول هنا دخلت لكم واحد الكلمة شنو هي اون ايفي. شنو هي اون ايفي؟ اون ايفي هي بالدارجة كتقول بالفعل. بالفعل أولا، ثانيا، ثالثا. ديك بالفعل كتبين للقارئ بأنك غادي تحلل الموضوع، أنك غادي توسع في الموضوع ديالك. بغيتي تستعملها مزيان، نسيتي عليها بلاش، دير غير دابور. باغ اكزومبل كاسكو جي في لا، هاد دابور غير طارت ليا من شي. فوالا داكوغ. دونك إما تستعملوها ولا ما تستعملهاش، ماشي مشكل. إلا استعملتيها مزيان، حيت ملي كتكون كتهضر مع شي واحد كيقولك أنا في رأيي هاد الشاب غير كيضيع وقتو مع الانترنت. تقولو بالفعل الانترنت عندو سلبيات بالفعل، ولكن راه عندو وعندو وعندو. اسكو سي كلار؟ دونك ديك بالفعل كتبين بأنك انت غادي توسع في الفكرة. دونك ها هي دابور، داكوغ. وي قبيلة كان عندنا انسويت. دابور سي با سكي سي باسي لا، قبيلة مسحت شي حاجة يمكن. ensuite voilà. Donc ensuite, donc c'est un connecteur également, voilà, en rouge. D'accord? Donc d'abord, ensuite, par ailleurs. Et pour introduire nos exemples, vous avez par exemple, comme, notamment. هذه الطريقة يعني أبسط طريقة. C'est la façon la plus simple d'écrire une production écrite avec le plan simple. وفي الخاتمة غير جملة بسيطة غتقول إذا par conséquent. إما دير par conséquent، إلا جاتك par conséquent صعيبة غادي دير تعوضها باياش، عوضها بدونك، بألوغ. حيت حنا درنا ألوغ هنايا، درنا ألوغ هنايا في الانترودكسيون بلا ما نعاودوها. ندير هنايا إما par conséquent أولا ندير donc، أو ندير هنايا donc فوالا donc صافي. ها هي ساهلة. إلا جاتك باغ كونسيكون صعيبة دير دونك. دونك وكتعاود هذا الرأي ديالك هنا. دونك جو سوي بوغ أولا جو سوي كونتر، ولا عاود الفكرة هنايا لأنك أنت إنسان ضعيف ولا أنت إنسانة ضعيفة. ما كاين حتى شي مشكل. حنا كنعولو دابا نتيا ولا أنت غادي تجيب لنا 4 5، ممكن تجيب حتى ل6 إن شاء الله بهاد الطريقة هادي. صافي تفاهمنا؟ فوالا. ألوغ دابا غادي نطبقو هاد الطريقة هادي في هذا الموضوع هذا. ولكن قبل ما نطبقوه بغيت ندير لكم هنا واحد الملاحظة. غومارك هي ملاحظة. أحيانا يمكن استعمال واحد لو بلان سميتو لو بلان كونسيسيف. شنو هو لو بلان كونسيسيف؟ لو بلان كونسيسيف هو ملي كيكون واحد الموضوع اللي ما يمكنلكش تكون إما معارضو إما متفق معاه، لأن كيكون فيه جوانب إيجابية وجوانب سلبية. ديك اللحظة كنكونو محتاجين لي كونيكتور بحال هادو. كتقول نعم، إييه، بصح، ولكن، عندك الحق، بصح، نعم، ولكن. هما هادو وي مي il est vrai que cependant. وإلا لاحظتوا راه هاد التعابير هادو كنستعملوهم في الدارجة وفي اللغة العربية.
داكوغ. نعم الانترنت عنده بزاف ديال السلبيات، ولكن الايجابيات ديالو يعني لا تعد ولا تحصى. بالفعل أن عمل المرأة مثلا عنده سلبيات على الأسرة، ولكن أصبح ضرورة و فهمنا؟ اسكو سي كلير؟ هذا كيتسمى لو بلون كونسيسيف، ولو بلون كونسيسيف كيمشي مع لو بلون سامبل. داكوغ. هنا ملي كتبغي نتا غير كتبغي تنيونسي الفكرة ديالك، ما كتبغيش تكون قطعي فيها حاد، كتبغي تعطي للطرف الآخر واحد الحق في ديك الفكرة، وعاد كتبغي تعطي الرأي ديالك. صافي تفهمنا. الوغ هنا دابا انا غادي نطرق معكم لهاد الموضوع هذا. l'argent fait-il le bonheur؟ احنا غنخدموه بطريقه بسيطه جدا. l'argent fait-il le bonheur؟ هل غنقول لك هنا يعني développer cette idée à l'aide d'arguments بحال اللي كيطيح في الموضوع. دونك غادي نبغيو نطبقوا حنا عليه هادي. داكوغ. l'argent fait-il le bonheur؟ واش حنا غنقولوا دو نو جور ولا اكطويلمون حاليا هاد الموضوع ديال المال وديال الفلوس، واش الموضوع راهن ولا موضوع من ديما مطروح؟ هذا موضوع من ديما مطروح في جميع المجتمعات عبر التاريخ وفي جميع الازمنه. وي و نو؟ دونك ما يمكنناش نقولوا دو نو جور او لا اكطويلمون. علاش قلت لكم هذه القضيه واش راجل ولا مراه، واش غلط ولا رقيق، واش تفهمنا؟ دونك هنا ما غتقولش دو نو جور غير بالعقل، غتقول دوبوي توجور، ما تقولش دو نو جور، دوبوي توجور، منذ الازل، من ديما هاد موضوع المال واش كيحقق السعاده مطروح عند الفلاسفه وعند البشريه. وي و نو؟ سينون غادي نقولو nombreuses sont les personnes qui demandent هنا حيت ما نقولوش qui pensent لان هنا عندنا سؤال، غنقولو qui demande si l'argent fait le bonheur. d'accord. ou là qui pense que l'argent fait le bonheur. alors quelle est mon opinion؟ واش انا متفق معاهم او لا ما متفقش معاهم؟ دونك هنا عندنا طرق باش نعبروا على هاد الجمله. دونك ممكن نلبس لهذاك الراجل الكوستيم، ممكن نلبس له التريكو والجين ولا الكيطمه، ولا لان كما قلت لكم راه ما يمكنش يكون عندنا واحد الاخر هكا صافي كوبي كولي، امبوسيبل. راه كنتعاملوا مع افكار، هنا راه ماشي راه الحماق، كتولي كتحتاق هذاك العقل اللي عطاك الله سبحانه عز وجل. سي كلير؟ الوغ دونك نشوفوا كومون اسكو فا فير هذا الموضوع هذا بطريقه جد بسيطه. الوغ دونك هنا ما يمكنلناش نقولوا دو نو جور. دونك الا كان شي موضوع اللي هو ديال البشريه شنو غادي نقولوا؟ دونك هنا غادي نمشي، لاحظتوا غادي نخلي ديك الكاغو وغادي نقولوا دوبوي توجور. كنبدا دائما بالماجيسكول، ما ننساش عندكم لا نوت على لا بونكتواسيون وعلى لي ماجيسكول، النقاط الفاصله والنقطه وعلى الماجيسكول. دونك الجمله كتبدا دائما بالماجيسكول. الوغ دوبوي توجور هنا غنقولوا ماشي دو نو جور، دوبوي توجور من ديما. داكوغ. دوبوي توجور nombreuses sont les personnes. داكوغ. nombreuses بلا ما ندير ديك ان ماجيسكول sont les personnes qui. داكوغ. الوغ دوبوي توجور. الوغ نزول هاد الماجيسكول هنا دابا انا غير كنربح الوقت. nombreuses sont les personnes qui disent que l'argent fait le bonheur. Qui disent, qui affirment, d'accord, que quoi? Que l'argent, que انا خديتها من هنا حيت انت ضعيف، حيت انت ضعيفه، خذها من النص كيف ما هي. قدرتي تعبر عليها بشي طريقه اخرى، فداك ما قدرتيش، ما عندنا ما نديرو. شنو قلنا؟ فين مشى الموضوع؟ مسحتو. Depuis toujours suis-je Depuis toujours, nombreuses sont les personnes qui disent que l'argent fait le bonheur. Voilà. Point.
أنا ساليت الفكرة غادي ندير نقطة. داكوغ. l'argent نرجعو للسوجي ديالنا باش الناس لي فوالا. l'argent fait-il le bonheur. Voilà. دونك احنا خلينا لا لينيا ديالنا هنايا ياكو. Depuis toujours, virgule, nombreuses sont les personnes qui disent que l'argent, fait le bonheur. Ça fait? نرجع لهنا ونشوفو. Alors, quelle est mon opinion? Voilà. Alors, quelle est mon opinion? هذا أنا كما قلت لكم أنا كنتعامل مع الحلقة الأضعف. alors إما ندير هنا بوان فيرغول داكوغ أولا ندير بوان. سي كلير. alors quelle est mon opinion ونرجع للسطر. نرجع للسطر. شنو غندير عاوتاني؟ غنخلي لا لينيا. أنا رجعت للسطر لا لينيا هنا ولا لينيا هنا. فين غادي نبدا؟ هنايا développement. alors شنو عندنا في لو développement؟ personnellement je pense. نخليها personnellement je pense. d'accord. alors ها هي personnellement je pense que quoi? que l'argent fait le bonheur. vous voyez donc ممكن ناخدوها أولا نعبر عليها بشي طريقة أخرى. ها que l'argent rend l'homme heureux. l'argent fait le bonheur أولا que l'argent rend l'homme heureux. que l'argent أن المال يسعد الإنسان. باش ما نكررش que l'argent مالو rend l'homme heureux. إلا ما قدرش نخلي ديك الجملة غنطيح في التكرار ماشي مشكل. حنا كنهضروا مع الحلقة الأضعف والأخرى حنا كنعطيوها بعض البدائل. d'accord. personnellement je pense que l'argent rend l'homme heureux. أنا عطيت فكرة مفيدة جملة مفيدة je mets un point. d'accord. دابا غادي نبدا نتوسع. ها هي عندي en effet d'abord. أنا غادي نشوف الأفكار دابا. alors en effet rend l'homme heureux. en effet d'abord دائما عندي لا فيرغول. دونك هنا دابا خصك انت الافكار ديالك. اذا واش اذا المال كيحقق السعاده ديال الانسان. اول حاجه يعني مهمه في المال اشنا هي؟ وهو انه كيحقق لنا شنو؟ الاحتياجات ديالنا ويونا. كيمكننا من اننا نقتنيو ومن اننا نشريو الامور اللي حنا محتاجينها ويونا. دونك en effet d'abord avec l'argent nous pouvons acheter tout ce dont nous avons besoin. d'accord. en effet d'abord avec l'argent وهذه هي أهم حاجة. avec l'argent d'accord. nous pouvons alors ملي كنقولوا acheter ce dont nous avons besoin الاحتياجات ديالنا اذا كنقدروا نحافظوا على ياش؟ على الكرامه ديالنا. ملي كنهضروا على المأكل المشرب المسكن التطبيب هذه امور كتحفظ كرامه الانسان. دونك avec l'argent nous pouvons شنو؟ nous pouvons garder notre dignité oui ou non. grâce à l'argent nous pouvons garder préserver notre dignité. donc l'argent préserve notre dignité. avec l'argent nous pouvons protéger voilà protéger notre dignité
notre dignité. خصنا نعطي مثال. notre dignité. Par exemple, alors notre dignité, comment كيفاش كرامة الإنسان كيفاش nous pouvons protéger notre dignité en assurant nos besoins. D'accord? en assurant يعني مع ضمان الاحتياجات ديالنا الأساسية البايسيك نيد nos besoins ها هو comme quoi la nourriture الأكل oui ou non la nourriture virgule le logement السكن le logement n'est-ce pas quoi encore la nourriture le logement la médication التطبيب la médication هذه أمور اللي كتحفظ كرامة الإنسان quoi encore donc etc غادي ندير etc هذه أمور اللي كتحفظ كرامة الإنسان وندير point donc هنا donc je pense que l'argent rend l'homme heureux en effet لأن إلا ما عندكش باش تاكل باش تسكن باش تداوى tu n'es pas heureux tu es malheureux oui ou non d'accord voilà donc la nourriture le logement voilà donc هنا درت d'abord ها هي d'abord لاحظتوها alors d'abord شنو دابا غادي ندير ensuite ensuite ها هي ensuite alors ensuite شنو ensuite quoi من غير الاحتياجات الرئيسية والأساسية الإنسان كذلك كيحتاج واحد الكونفور وي ولا دونك مزيان يكون عندي يعني ماشي غير ما ناكل وما نشرب نحتاج طوموبيل نحتاج نمشي نسافر نحتاج يعني ندير شوية السياحة ربما نكسي راسي est-ce que je me fais comprendre d'accord alors qu'est-ce que nous allons dire à ce moment-là donc ensuite on va dire grâce à l'argent بفضل المال grâce لاحظتوا بأن هنا خصكم يكون عندكم le vocabulaire est-ce que c'est clair donc grâce à l'argent virgule donc grâce عندها l'accent circonflexe nous pouvons nous pouvons ou bien on va dire l'argent nous procure باش من l'argent يعني كيمكننا nous procure يعني كيعطينا كيمكننا nous procure un confort un certain confort matériel يعني واحد النوع من الكونفور المادي matériel يعني من غير الاحتياجات فقط ماشي غير الاحتياجات دونك هنا درنا كوم matériel par exemple donc غادي ندير par exemple donc un certain confort c'est l'accent هنا non matériel non alors par exemple ندير هنا deux points nous pouvons nous acheter alors par exemple s'acheter une voiture d'accord virgule partir en vacances partir en voyage ou bien passer des vacances d'accord partir en vacances لأن اللي ما عندوش فلوس ما يمكنش يسافر partir en vacances virgule d'accord s'acheter de beaux vêtements ماشي غير ملابس وصافي mais des vêtements de marque par exemple
de beaux accessoires, on va dire. Accessoires, ماشي غير les vêtements, ممكن يكون حتى بيسي وكلشي. accessoires. ونديرو عاوتاني point de suspension, etc. ونديرو point. Vacances, voilà. Voilà. Vous voyez donc? Donc, personnellement, je pense que l'argent rend l'homme heureux. En effet, d'abord, avec l'argent, nous pouvons protéger notre dignité en assurant nos besoins comme la nourriture, le logement, la médication, etc. Ensuite, l'argent nous procure un certain confort matériel. Voilà l'accent adjet. Par exemple, s'acheter une voiture, partir en vacances, s'acheter de beaux accessoires, etc. D'accord? Alors, ensuite, غنقولوش enfin حيت الفلوس كيمكننا بزاف د الامور غنقولوا من جهه اخرى او زياده على هذا de plus par ailleurs. d'accord هي هذه اللي هنا عندنا هنايا par ailleurs اما تاخذوا هاد par ailleurs اولا تعوضوها de plus. d'accord de plus. alors de plus ليش كيصلح المال؟ وي alors المال الا ما عندكش الفلوس في المجتمع ما عندكش قيمه وي ولا ما عندكش قيمه ما كيحترمك حتى شي واحد. donc on peut dire que l'argent de plus, l'argent est un instrument de quoi? est un instrument de pouvoir. oui ou non هو أداة ديال السلطة وكذلك c'est un instrument de réussite في المجتمع. oui ou non هو أداة ديال النجاح في المجتمع. باش تكون ناجح في المجتمع خصك الفلوس. donc on va dire est un moyen de réussite. هو وسيلة est un moyen de réussite sociale. est un moyen de réussite sociale. de réussite sociale. donc est un moyen de réussite sociale. voilà. alors on va mettre un point. ainsi حتى هي qu'elle sert à développer. ainsi pour être respecté. d'accord pour être respecté يعني باش تحضر على الاحترام وعلى التقدير. pour être respecté et valorisé. d'accord dans la société. il faut être riche. il faut avoir beaucoup d'argent, donc il faut être riche. voilà. donc ainsi pour être, donc de l'accent, voilà. pour être donc respecté, non, et valorisé dans la société, donc là l'accent, il faut être riche. il faut être riche. voilà. donc voilà donc mon développement. Maintenant la conclusion. là encore je laisse un alinéa. alors donc إما كما قلنا قبيلة عندنا كندخلوها بهذيك donc. par conséquent donc عندنا un autre moyen اللي هو bref. on peut utiliser également bref يعني خلاصة القول. ملي كنكونوا هضرنا بحال هكا بزاف ممكن نقولوا bref. d'accord alors donc là on peut dire donc, on peut dire bref. d'accord alors bref خلاصة القول. bref donc l'argent rend l'homme heureux. l'argent fait-il le bonheur?
comment est-ce que nous allons dire l'argent est important dans la vie. Bref, l'argent est important pour le bonheur de l'homme. باش نبقاو في الموضوع. Pour le bonheur de l'homme. مهم بالنسبة للسعادة ديال الإنسان. L'argent est important pour le bonheur de l'homme. وحنايا كملنا الموضوع ديالنا. إلا درتو بحال هكا voilà donc notre sujet. donc هذه طريقة من الطرق، طريقة بسيطة وميسرة ولكن كما قلت لكم راه خص يكون الإنسان عنده واحد شوية د الباجاج ضروري. أما باش تقولوا لي عطيوني واحد سكيليت، راه السكيليت هو كاين ولكن كي غادي نديرو كما قلنا نكسوه لحما ثم نلبسوه الحوايج ونهضر راه تما فاش بقات. داكوغ دونك ها هو الموضوع ديالنا، ها هو السكيليت. شوفوا السكيليت كيفاش كان وشوفوا الموضوع كيفاش خرج. داكوغ دونك عندنا موضوع واحد اخر هنايا ديال لا فام، لو ترافاي دو لا فام. الا بغيتو نخدموه حتى هو فينا هو هذا السوجي دو voilà. Le travail de la femme est une nécessité. Quel est votre point de vue? Alors on va faire la même chose. On va faire la même chose. هنا ممكن نقولوا de nos jours ولا depuis quelque temps, depuis quelques décennies، يعني منذ عقود من الزمن، لأن موضوع عمل المرأة بدأ منذ نهاية الحرب العالمية الأولى في أوروبا، لأن كانت اضطرت المرأة تخرج تخدم من بعد يعني الوفاة ديال الرجال بالملايين. ومن بعد الحرب العالمية الثانية تطرح الموضوع بحدة عندنا حنايا في البلدان العربية والإسلام، يعني تطرح الموضوع يعني من بعد. اسكو سي كلير؟ دونك هنا سا ديبون واش الموضوع مطروح على المستوى العالمي ولا على الصعيد الوطني ولا على شنو. اسكو سي كلير؟ دونك لو ترافاي دو لا فام ايت اون نيسيسيتي. حنا بلا ما ندخلو في هاد الشيء هذا كله نمشيو لهداك الكانفا ديالنا ونشوفو نبداو بهذا. فوالا nombreuses sont les personnes qui pensent que d'accord هاهي. alors quelle est mon opinion؟ صافي هذا نحفظوه. الا بغيتو نتوما غادي تحفظوا شي حاجه نحفظوا حنايا هذا. فوالا دونك غادي نجيو لهنا نخليو لا لينيا وغادي نكتبو nombreuses sont les personnes qui pensent que. شنو هي l'idée؟ que quoi؟ وناخذها من هنا. الا ما قدرش داكوغ، الا ما عنديش الامكانيات وانا ضعيف في اللغه الفرنسيه غادي نشدو nombreuses sont les personnes qui pensent que. ونحطها هنا nombreuses sont les personnes qui pensent que. Pourquoi est-ce que ça il y a un problème là? Qui pensent que. Alors, nombreuses sont les personnes qui pensent que le travail de la femme est une nécessité. est une nécessité. ممكن نعبروا عليها بطريقة أخرى. Nombreuses sont les personnes qui pensent que la femme doit travailler. d'accord ممكن نديرو بحال هكا. أنا دابا غير كنحاول نبسط ليكم. اسكو سي كلير؟ voilà le travail. نرجع نحط le sujet. c'est une nécessité. c'est une nécessité. voilà.
d'accord. دونك إلا كنتِ ضعيفة ولا ضعيف خُذ الموضوع وحطّه هنا، إلا كنتِ شي شوية ممكن تحوّل فيه le travail de la femme est une nécessité. Nombreux pensent que le travail de la femme est important, est nécessaire, est une nécessité ترجعها est nécessaire. Voilà. إلا درتي est nécessaire راه مزيان. Alors quelle est mon opinion؟ حنا عاوتاني درنا نفس العملية. دونك هنا غادي نرجع للسطر وغادي نخلي لا لينيا بحال قبيلة. d'accord وغادي ندير بحال قبيلة personnellement. d'accord je pense que نخليها دونك فوالا نجي لهنا وغادي ندير personnellement je pense que. alors انت غتعطي الرأي ديالك دابا هنايا est-ce que le travail de la femme est une nécessité؟ حنا نمشيو في الاتجاه ديالو. personnellement je pense que la femme doit travailler, hein, ou bien que le travail de la femme est important, hein, que la femme doit travailler, ou bien que le travail de la femme, que حيت ديجا درنا عندنا le travail de la femme نخليوها دونك حنا كيما قلنا دابا que le travail de la femme est important. Le travail de la femme est important. point. صافي سالينا ها هي الفكرة. alors هنا عاوتاني شنو غادي نديرو؟ عندنا en effet ها هي حفظناهم دابا en effet d'abord دونك داورو عندنا 1 2 3 d'accord alors en effet دونك هنا خصك الأفكار ديالك أنت، أنا ما يمكنلياش نفكر في بلاصتك، السكري تا هو عندك أنت خصك تكتبو لحما نتوما اللي بانتين. alors en effet alors en effet d'abord هنا غادي تقلب على الأفكار، شنو غادي تلقى في الأفكار مثلا؟ d'accord حنا الحياة دابا الحياة ولات صعيبة، دونك يلاه دابا المرأة مع الراجل يلاه كيتعاونوا بجوج باش كيقدروا يواجهوا مصاريف الحياة مثلا، وي ولا؟ القضية أن عاوتاني المرأة ملي كتخدم يعني كتكتسب الحقوق ديالها مثلا، عاوتاني كتكتسب واحد النوع من الاستقلالية. لاحظتوا كيفاش مرات بوشعيب وكيفاش كانوا النساء شحال هادي مثلا. القضية الأخرى مثلا أن كاينة بعض المجالات في الحياة العامة يعني كتحتاج لتواجد المرأة، مثلا التعليم، التطبيب، وي ولا؟ فوالا دونك هادو أمثلة. دونك en effet d'abord شوف أنت المجال اللي غتبدا به. alors en effet d'abord دونك شنو غادي نقولو؟ en effet d'abord comment est-ce que nous allons dire la femme se trouve obligée, n'est-ce pas, d'aider son mari à affronter les dépenses de la vie، المصاريف ديال الحياة، les dépenses ou bien de plus en plus élevé، voilà, de la famille, de plus en plus يعني دابا ولا التعليم الخاص ولاو لي كوش ولاو les dépenses de plus en plus élevées يعني المصاريف اللي غادا وكتزاد de leur foyer البيت ديالهم les enfants et tout, voilà. Donc la femme se trouve obligée d'aider son mari à affronter, d'accord, ou bien à procurer les dépenses de plus en plus élevées de leur foyer. On va mettre par exemple pour payer les écoles, n'est-ce pas, les écoles des enfants مدارس الأطفال ماشي بحال شحال هادي pour payer les écoles des enfants virgule
Quoi encore alors? Par exemple, pour payer les écoles des enfants, les activités parascolaires, leurs activités parascolaires، يعني الأنشطة هذا الموازية للأطفال، الرياضة مثلًا، موسيقى، أسفار، leurs activités parascolaires etc. ETC, etc. Point. Voilà. Donc d'abord, voilà, احنا شفناها دابا. Donc d'abord, la femme se trouve obligée d'aider son mari à affronter les dépenses de plus en plus élevées. De quoi? De leur foyer. Par exemple, payer, déjà tu fais payer, dépenses, non, les écoles des enfants, leurs activités parascolaires, etc. Voilà, donc احنا درنا d'abord. Ensuite, virgule. Ensuite, le travail de la femme lui procure une certaine autonomie. Oui ou non؟ يعني العمل ديال المرأة كيوفر للمرأة واحد النوع من الاستقلالية الذاتية والمادية. Oui ou non؟ Oui. Hein? Ensuite, travailler procure يوفر للمرأة procure à la femme une certaine autonomie. استقلالية, une certaine autonomie et une indépendance matérielle, une certaine autonomie. Et on va dire ensuite, travailler procure à la femme une certaine autonomie, une certaine autonomie, surtout matérielle. Certaine autonomie matérielle, on va dire financière, مالية. Voilà, تبقاش دائما كتساين هي الراجل اللي يعطيها. D'accord? Financière. Voilà. Donc ensuite, travailler procure à la femme une certaine autonomie financière, point virgule. Ainsi, elle peut acheter tout ce dont elle a besoin. Elle peut acheter tout ce dont elle a besoin. Tout ce dont elle a besoin. بلا ما تبقى تساين. D'accord? Voilà. Ensuite, voilà. De plus, d'accord? Ou bien par ailleurs, hein, de plus. D'accord? Certains domaines, d'accord? Certains secteurs, on va dire, certains secteurs, بعض المجالات ديال الحياة, certains secteurs de la vie, hein, يعني كيطلبوا تواجد المرأة, hein, de la vie, nécessite la présence de la femme, hein, la présence de la femme. هنا ممكن ندخلوا المثال هنايا, داكوغ, بلاتي نشوفوا. دونك هنا بلاتي نصحوا هادشي بعدا نقادوه باش يبقى ليكمش مشكل. besoin de, ensuite, voilà, ce dont elle a besoin, ainsi. Alors, de plus, certains secteurs de la vie, هنا ممكن نعطيو أمثلة, comme, d'accord, ou bien tel, hein, ou bien par exemple, ou bien notamment, على سبيل المثال, hein, notamment l'enseignement, la santé, d'accord, المجال ديال التعليم, l'enseignement,
la santé, مجال الصحة. D'accord? Voilà. Alors, notamment, alors, notamment l'enseignement et la santé. Voilà. Notamment l'enseignement et la santé nécessitent la présence de la femme. يعني كيطلبوا تواجد ديال المرأة. احنا كملنا. Voilà. Alors, بقات لي la conclusion. Voilà. Donc, alors, d'accord, par conséquent, hein, bref, donc, alors donc, je pense que le travail de la femme est important, donc, la femme, ou bien, comment est-ce que nous allons dire, on ne peut pas, ou bien la société ne peut plus se passer du travail de la femme. Par exemple, لا يمكن للمجتمع أن يتخلى دابا على تواجد المرأة ولا. Donc, voilà, dans le secteur du travail, la femme occupe actuellement, là, est-il important, Yak? Comment est-ce que nous allons dire? Donc, la femme alors, est une nécessité. Le travail de la femme est une nécessité, oui. Donc, la présence de la femme, on va dire. حضور المرأة. La présence de la femme dans le domaine, dans le secteur du travail, في مجال العمل, dans le secteur du travail est important. Voilà, important, il y a nécessaire, est important pour tout ce que nous avons dit. Et point, voilà. Donc, la présence de la femme dans le secteur du travail, la présence est importante. La présence est importante. Et voilà notre sujet. ايوا كنتمنى انكم تكونوا استفدتوا من هذا الشيء هذا يا ربي تيسر وتفتح ومازال نتلاقاكم ان شاء الله في دوطخ سيونس ان شاء الله غدا باذن الله. يلا السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.